محمد وال محمد. اليوم مستمرين ان شاء الله، اليوم 11 رمضان ان شاء الله. تشوفون هاي السفرة وعمار السفره. اتمنى منكم تقروا الفاتحة لاموات حسن النصراوي، الرجال اللي ساهم ويانا اليوم جبل، واضافه الى حلويات من هذا، والى اموات ال جهاد، الله يرحم كرار ابو جهاد، دائما يساهمون ويانا يوميا بالصينيه دائما، واضافه الى اموات الملا احمد ابو جزاكم الله خير جزاء. نتمنى ان شاء الله تقبلون دعمكم، جزاكم الله خير جزاء. هواي جابونا، يعني قالوا لنا بس تدعونا ان عندهم مرضى. جزاكم الله خير. تبعد عني يا طول كاسر طولي، وفراقه خلف وني، فراقك والعطش ذباح، كل شي بالخيم اخضر، كل شي اتحملي واقدر، بس فراق ما اقدر، بس فرقاك ما اقدر. يا وردي الكل حياته رعاه، بس بكربلاء صفر وذبل، ظل بس عطور يا ابني، يا وليدي علي الاكبر، يا ابني علي. ارفع ايدك وصيح يا وي مولاي الحسين نيابة عنك، يا ابني علي، يا ضامن المي وانت ماي، يا علي يا وليدي، يا كون اقدر.